5 سنين تقريبا ما شفنا تلجة مثل هيدي بلبنان. سنو بول افكت او كرة الثلج، السنو فليكس او رقاقات الثلج. ثلاث أيام صار لها العاصفة بلبنان. نحن بشباط 2021 والعاصفة الثلجية جويس ضربت لبنان وغطت مناطق كتير بالثلج. نحن هلا بمدخل جبل المعاصر، الضيعة صارت تحتنا، طالعين طلوع. صار لي تقريبا شي 3/4 ساعة عم بمشي. صرت على ارتفاع شي 1300 متر، 1350 تقديريا طبعا. عم بقدر حسب بناء قد ايه صرت بعيد عن الضيعة. هون الثلج تقريبا شي 60 سنتي والطريق مقطوعة كليا. طبعا المشي على الثلج رياضة حلوة وكتار ناس بيمارسوها بلبنان، حتى في ناس محترفين فيها، وهي من الرياضات المجانية ما بتكلف شيء. والحلو لما تزوروا نفس المنطقة مرة بالصيف مرة بالشتاء. كل ما عم نطلع طلوع المناظر عم تصير أحلى، حتى الثلج عم بيصير أسمك. وإذا بتطلعوا لتحت على الوادي بتشوفوا كل الضياع الموجودة تحتكم. في شي مرة سألتوا حالكم الثلج كيف بيجي؟ الثلج هو عبارة عن جزيئيات موجودة بالغيم. هول الجزيئيات اللي هي منها مي طبعا بتعلق عليها نقطة المي وبتجمد. بس تجمد المي بصير عنا كريستال، وبخار الموجود بالغيم وبالسما بيعلق على جوانب هذه الكريستال، بيعمل كريستالات صغيرة ليصير عنا السنو فليكس أو رقاقات الثلج. رقاقات الثلج هي بتشبه النجمة، في ناس بيسموها نجمة الثلج. رقاقات الثلج أو السنو فليكس هي كلها دون استثناء عندها 6 أطراف، مش ممكن يكونوا لا 4 ولا 5 ولا 7 ولا 8، بس 6. هلا لنخبركم شوي أكتر كيف بيشقع الثلج أو قد ايه بينزل ثلج خلال العاصفة. طبعا بينزل أرقام كتير كبيرة، يعني عم نحكي 20 و30 و40 صفر حد الرقم اللي هو العدد تبع الثلج. ولكن إذا ما نخبركم هيك بشكل مفصل وعلمي نوعا ما غير دقيق، طبعا بتختلف من عاصفة لعاصفة لأن سنو فليكس بتختلف حجمها. ولكن إذا ما نعرف كم حبة سنو فليكس أو رقاقات ثلج بده ينزل لتعمل إنش مكعب، رحنا بحاجة ل1000 حبة ثلج تنزل من السماء على 1 إنش مكعب لتعمل مربع قدر. إذا ما نقول إنه هيدا 1 إنش مكعب، هيدا عبارة عن 1000 رقاقة ثلج نزلوا مع بعض لعطونا هاي. فتخيلوا انتو بس طلعوا على المنظر وتشوفوا آلاف الكيلومترات مغطاية بالثلج، ومش إنش، عم نحكي 30 و50 و40 إنش، يعني قريب المتر و90 سنتي. يعني كم حبة ثلج نزل خلال العاصفة لغطت هذه المنطقة وعطت المنظر الحلو.
هيدا سنوبول افكت او كرة الثلج. هيدي نزلت من فوق، منا مسافة كتير بعيدة، شي 4 امتار او 5 امتار مسافة خط نار، وماشي على الطريق تبعها وضب الثلج اللي بتمشي عليه. فاذا بتشوفوا كيف عاملة خطوط بجمع الثلج، وبالاخر بصير شكلها مبروم. وليك كيف عاملة دوائر اللي عم نشوفها، هاي الدوائر هي كيف لفت الثلج على حالها، لان صارت تلف طبقة فوق طبقة، فطلع هيك شكلها بالاخر. وكله هيدا شيء طبيعي، بس يكون في كثافة ثلج ومنحدرات قوية بيصير الثلج يعمل هيدا الكرات الثلج تنزل، وبيكون شكلها هيك، شكلها كتير حلو وبيرفكت صراحة. هيدي السنوبول رهيبة. بس تجوا على الضيعة، أي ضيعة كانت، جربوا مرقوا على المحلات، خدوا أغراض البيت تبعكم. يعني شو ما عاوزين أغراض للبيت، فلما تجيبوهم من السوبر ماركت أو هايبر ماركتس، جيبوهم من دكاكين صغيرة بالضيعة. هذه المحلات الصغيرة هي بيعيش منها عيال، وبتبقى بحاجة لدعمكم، لأن بفصل الشتاء ما في كتير عالم بالضيعة تشتري منها أغراض وتنفعها. فشو ما عاوزين أغراض للبيت، ما تجيبوهم من سوبر ماركت كبيرة أو هايبر ماركت كبيرة، جيبوهم من هول الدكاكين صغيرة بالمحل، بتدعمون وبتساعدون يستمروا، وأكيد في عيال عم تستفيد من وراهم. جيبوا أغراضكم وكملوا مشواركم، وسيو السوق.